تابعوا مع أوريدو برنامج خلف الصورة. واحد النهار كنا في الطاسيلي وكنا قدام عمي قادة القيد واللي كان يوجد لنا فلاتاي، وعجبتني كيفاه كان يلعب بالنار، حسيته في سيرك وكان يحكينا في حكايات وهو يوجد لنا فلاتاي. عجبتني التصويرة تاع النار وهذاك ال reflet تاعها في وجهه، ولهذا خديته في فوتو. منصر عبد القادر كريم، تقني سامي في إعلام آلي ومصور. تابعتم مع أوريدو برنامج خلف الصورة.